programme ديالنا وجدنا site web، donc موقع اللي كاع الشبيبة يقدروا. Nous avons créé un site web intitulé امل وعمل .net. Donc كاع الشبيبة تقدر تدخلو تعطي الراي ديالها، كاين forum تشوف المبادئ ديالنا، donc واش نحوسوا ما وراء هذا الموقع et cetera. ال site c'est un portail le jeune algérien يدخل فيه ويقترح librement، يهضر على واش حاجة اللي ما تعجبوش، حاجة اللي تعجبو، واش الفكر اللي يقدر يقترحهم، parce que هاد ال portail راهم relié مع كاع باب الواد.